السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناة ديالي. اليوم غادي نقدم لكم واحد الحليوه ديال المرشم بالفواكه الجافه اللي كتجي رائعة وزوينه بزاف. نبداو على بركة الله في المقادير. عندي زلافه ديال القوقاو والزنجلان محمرين ومطحونين كذلك. عندي هنايا زبدة لينه، عندي زوج ديال البيضات، كذلك عندي كاس ديال الزيت، كاس ديال الكوك، كاس ديال السكر سنيده، زوج ديال الملاعق كبار ديال الزبيب مقطعين قطع صغيرة، sachet vanille، وكذلك sachet ديال خميره الحلويات 7 غرام. بالنسبة للدقيق على حسب الخليط. كذلك بالنسبة للتزيين، غادي نحتاج نصف كاس ديال الكوك، نصف كاس ديال سنيده، وكذلك sachet ديال ال vanille. كنتمنى انكم تتبعوا la vidéo حتى الاخير، وتبعوا معايا الطريقة ديال هاد الحلوة اللي كتجي رائعة زوينة بزاف. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يرقكم من الاعجاب ديالكم. اللي بغى ينضم للقناة ديالي مرحبا به، كنتمنى انه يفعل زر الجرس، وكذلك ما ينسانيش بواحد les likes، وكذلك واحد تعليق اللي دائما كنتحفزوا باننا نعطيو اكثر واكثر من الفيديوهات الرائعين. وشكرا، وكنتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير.